الله وتسبح وتبكي وتدعو وتصلي. قال يا جويرية بنت الحارث قالت لبيك يا رسول الله. قال أما زلت على ما أنت عليه منذ فارقتك؟ يعني باقي جالسة على السجادة من الليل تذكرين الله؟ قالت نعم يا رسول الله. قال لقد قلت بعدك 4 كلمات احفظوها، كنز عظيم، حديث صحيح رواه مسلم. لقد قلت بعدك 4 كلمات 3 مرات، لو وزنت بما قلت منذ اليوم منذ جلست لوزنته. قالت يا رسول الله ما هذه ال4 كلمات التي تزن تسبيح ساعات طوال؟ قال عليه الصلاة والسلام لقد قلت بعدك سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. ما أعظم الذكر يا أنت الآن. أنت إذا قلت الآن سبحان الله وبحمده فأنت تسبح الله وتنزه الله وتقدس الله عن العيب، عن النفس، عن الصاحب، عن الولد، عما لا يليق بجلاله سبحانه وتعالى بعدد ما خلق الله، ولا يعلم ما خلق الله إلا الله. وتسبح الله وتنزه الله برضاه، ونسأله ونرجوه أن يرضى عنا معكم وعن والدينا والمسلمين في هذه الساعة، رضي الله عنهم ورضوا عنه. وتسبح الله وتنزه الله وتقدس الله بزينة العرش، والعرش أكبر وأعظم مخلوقات الله على الإطلاق، وهو كالقبعة الكون. يقول النبي صلى الله عليه وسلم أذن لي سمح لي أن أحدث عن ملك من الملائكة من حملة العرش يجداه في الأرض السفلى ويحمل العرش على قرنيه ما بين شحمة أذنه إلى عاتقه مسيرة 700 سنة، حديث صحيح رواه أبو داود. هذا واحد من حملة العرش، فكيف بحملة العرش؟ فكيف بالعرش؟ فتسبح الله بزنة العرش، وتسبح الله وتنزه الله وتقدس الله بمداد كلمات الله. وأنت تقرأها كل جمعة. قل لو كان البحر جميع بحار الدنيا مدادا مدد يكتب لك الحبر بكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. وقال الله ولو أن ما في الأرض من شجرة، جميع الشجر الكبرى أقلام، والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله. فالزموا هذا الذكر العظيم هو حديث صحيح كما ذكر لكم رواه مسلم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. فإذا وفقك الله لذكره فقد وفقك لكل خير. اللهم أعنا على ذكرك وعلى شكرك. إذا وفقك الله على شكر النعم التي تتكلم فيها صباح ومساء فقد وفقك للزيادة. قال الله ووعد لئن شكرتم لأزيدنكم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم من قال إذا آوى إلى فراشه، خذ هذا الحديث، من قال إذا آوى إلى فراشه الحمد لله الذي أطعمني وسقاني، الحمد لله الذي كفاني وآواني، الحمد لله الذي من علي وأفضل يعني تفضل، فقد حمد الله بجميع محامد الخلق كلهم. فاشكر الله على هذه النعم التي نتكلم فيها صباح ومساء، أمن وأمان وأحوال مسترة ولله الحمد، صرافات وسيارات وزوجات وعقارات وبيوتات وأمن في الأوطان، صحة في الأبدان، حولك أبنائك، حولك زوجتك، في سكن آمن، عندك الدفايات، عندك ما تتدفى به، عندك ما تشتهي وتأكل، عندك تنام وأنت قليل العين. اشكروا الله على هذه النعم التي غمر الله سبحانه وتعالى بلطفه ورحمته ونعمته علينا. أسأل الله أن يجعلنا وإياكم من الشاكرين الذاكرين. وصدق الله إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. اشكروا الله على هذه النعم. فاللهم أعنا على ذكرك وعلى شكرك وعلى حسن عبادتك. إذا وفقك الله لحسن العبادة وحضور الصف الأول والخشوع في الصلاة ووفقك للصيام ولقراءة القرآن وللأعمال الصالحة فقد وفقك ودلك ويسر لك أن تكون هناك مع محمد عليه الصلاة والسلام في جنات ونهر في مقعد صدق عند ملك مقتدر. إذا يا إخوة هذه الوصية الأولى لمعاذ بن جبل. الوصية الثانية لمعاذ، لقي النبي صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل أيضا فقال يا معاذ أفلا أدلك على ذكر إن قلته لو كان عليك مثل جبل أحد دينا قضاه الله عنك. لو كان عليك مثل جبل أحد، تصور جبل أحد 7 كيلو، قدر أهل
الجيولوجيا والله أعلم وزنه بين 45 مليار طن. وهنيئا والله لمن يصلون في هذا المسجد على هذه الجنائز. أسأل الله أن يغفر موتانا وموتاكم وموتى المسلمين. هنيئا والله لمن يصلي كل يوم على جنازة له قيراط ويتبعها له قيراط، وصلينا اليوم على أكثر من جنازة. هذا فضل الله يؤتيه من يشاء. من وفق الصلاة على جنازة وفق هذه القراريط. حتى ابن عمر لما سمع الحديث قال كم فرطنا في قراريط كثيرة. سمع قول النبي صلى الله عليه وسلم من صلى على جنازة فله قيراط ومن تبعها حتى تدفن فله قيراط. قال كم فرطنا في قراريط كثيرة. فأقول يا إخوة هنا وصية سلم بن معاذ قال أفلا أدلك على ذكر إن قلته لو كان عليك مثل جبل أحد دين قضاه الله عنك. قال بلى يا رسول الله ما هو؟ قال قل واحفظوا معي هذا وهو حديث صحيح. هذا ذكر اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. رحمن الدنيا والآخرة ورحمهما تعطيهما من تشاء وتمنعهما عمن تشاء. ارحمني رحمة من عندك تغنيني بها عن رحمة من سواك. ارحمني رحمة من عندك تغنيني بها عن رحمة من سواك. إذن هذه وصية لمعاذ بن جبل من محمد صلى الله عليه وسلم الصادق المصدوق الذي لا ينطق عنه. الوصية الثالثة لقي النبي صلى الله عليه وسلم أحد الصحابة فقال له أفلا أدلك على كلمة من تحت العرش؟ يا الله ما أجمل هذه الكلمة، وهي من أقل الكلمات التي نرددها كل يوم. من أقل الكلمات. قال أفلا أدلك على كلمة من تحت العرش ومن كنز الجنة؟ قال بلى يا رسول الله. قال لا حول ولا قوة إلا بالله. إذا قال العبد قال الله أسلم عبدي واستسلم. الله يشهد لك بالإسلام وبالاستسلام له إذا قلت لا حول ولا قوة إلا بالله. وهي بالمناسبة تفريج للهم لمن كررها وصدق مع الله فيها. تفريج للهم وكشف للكرب وشفاء للمرض وقضاء للدين وييسر لها العسير وغيرها من الأمور والأهوال التي تتيسر بإذن الله مع لا حول ولا قوة إلا بالله. ورد أن الله أمر الملائكة بحمل العرش. قالت يا ربي ما نستطيع. قال قولوا لا حول ولا قوة إلا بالله فقالوها فحملوا العرش ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. إذا كان هذه الوصية النبوية من محمد صلى الله عليه وسلم وقل لا حول ولا قوة إلا بالله. الوصية الرابعة صلى النبي صلى الله عليه وسلم كما ذكر البراء قال صلى بنا النبي صلى الله عليه وسلم أو قال تبع النبي صلى الله عليه وسلم بنا جنازة حتى دفنت، يعني دفنت الآن جنازة. قال ثم بكى النبي صلى الله عليه وسلم حتى بل الثرى. تصور هذا البكاء العجيب من محمد صلى الله عليه وسلم ودموعه غالية عليه الصلاة والسلام. ثم قال يا إخوتي لمثل هذا فأعدوا. لمثل هذا مثل القبر مثل ساعة الصبر سميها على الطنطاوي ساعة الصبر لمثل وقت الرحيل فأعدوا. أقول يا إخوة كل يوم شيء جنازة استيقظ وأسأل الله أن يغفر لهم ويرحمهم ويتجاوز عنهم. يا أيتها المقابر فيك من كنا نعاكله ومن كنا نشاركه ومن كنا نزاوره ومن كنا له إلفا قليلا ما نزايده ومن كنا له بالوصل أحيانا نواصله فحل محله من حله سلبت هبائله ألا إن المنية منهل والخلق نعيم. إذا نستعد لوصية محمد صلى الله عليه وسلم ونطبقها ونقول لمثل هذا فأعد. كم فقدنا من أناس أسأل الله أن يجمعنا وإياكم من فقدنا في جنات ونهر في مكان صدق عند مليك المقتدر. قبل 3 أسابيع تقريبا صلينا في هذا الجامع تقريبا على 7 جنائز أو على 8 جنائز من عائلة واحدة، 7 من عائلة واحدة، ودفناها في المحالة الأب الأم الأبناء البنات. أسأل الله كما جمعهم في الدنيا أن يجمعهم مع محمد صلى الله عليه وسلم شهداء في جنة عرضها السماوات والأرض. إذا نستعد لساعة الصبر وساعة الرحيل حتى يبين الله سبحانه وتعالى وجوهنا
في القبر ووجوهنا يوم القيامة. وكما كان عثمان رضي الله عنه، عثمان يبكي على شجرة القبر، قال يا أمير المؤمنين يعني تقرأ عليك آيات الجنة والنار ولا تبكي، وإذا أتيت القبر تبكي؟ قال أخبرني خليلي صلى الله عليه وسلم أن القبر أول منازل الآخرة، فمن نجا منه نجا. ابن عباس رحمه الله رؤيا بعد موته، قالوا ماذا فعل الله بك يا شيخ عبد العزيز؟ قال بعد طلبا، قال غفر لي وأدخلني الجنة. قالوا أين من الجنة؟ في أي مكان من الجنة؟ قال في منزلة الصديقين، المنزل الثاني بعد الموت. قالوا لماذا توصينا؟ قال بالدعوة إلى الله. أسأل الله أن يجعلنا وإياكم مفاتيح الخير مغاليق الشر ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. ابن عثيمين رحمه الله رؤيا ذلك في المنام. قالوا ماذا فعل الله بك يا شيخ محمد؟ قال غفر لي وأدخلني الجنة. قالوا بماذا؟ قال بالصدق مع الله. اصدق مع الله، من صدق مع الله صدق معه. الوصية الخامسة، يقول النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بقيام الليل فإنه داب الصالحين قبلكم. يا إخوة، للليل هيبة، للليل لذة، لقيام الليل طعم، ولكن من جربها؟ من وجد فعلا طعم قيام الليل كما كان السلف الصالح والعباد الزهاد الأخيار في تالي الليل؟ ورد أن حمزة الزيات من كثرة سجوده أكل التراب جبهته رحمه الله. وذكر في هذا قصص كثيرة للعباد الزهاد بعد قيام الليل، ولذلك طبقوا وصية محمد صلى الله عليه وسلم وقاموا الليل. يقول النبي صلى الله عليه وسلم ينزل ربنا إذا بقي ثلث الليل الآخر إلى السماء الدنيا فيقول يا عبادي هل من مستغفر فأغفر له، هل من تائب فأتوب عليه، هل من سائل فأعطيه، هل من داع فأجيب. كل ليلة والله يستقبل منك الطلبات ويجيب الرغبات والطلبات سبحانه وتعالى كل ليلة. ألقيت كلمة قبل عدة سنوات عن فضل قيام الليل، فجاءني رجل تأثر بالكلمة ثم جاءني قال جزاك الله الجنة وبشرك الله بالجنة. والله من 30 سنة ما تركت قيام الليل ليلة واحدة إلا من مرض شديد. هنيئا والله له. عندما تنظر إلى وجهه كأن وجهه ورقة مصحف من الجمال من النور. وهذا كما قال حسن البصري عندما أتى إليه الناس قالوا يا إمام، حسن البصري عابد السائل الكبير المؤثر، قالوا يا إمام لماذا نرى أهل قيام الليل أحسن الناس وجوههم عليها نضارة ونور وبشر وارتياح في قلوب الخلق؟ لماذا نرى أهل قيام الليل أحسن الناس وجوها؟ قال لأنهم خلوا بالله في ظلمة الليل فألبسهم نورا من نوره. فأسأل الله أن يجعلنا ولكم نورا في قلوبنا ونورا في قبورنا ونورا على صراط ربنا يوم القيامة. لله قوم أخلصوا من حبه فاختصهم ورضي بهم خدام قوم إذا هجم الظلام عليهم قاموا فكانوا سجدا وقياما يتلذذون بذكره في ليله ونهارهم لا يفطرون صياما فسيفرحون بورد حوض محمد وسيسكنون من الجنان خياما وسيعلمون عرائسا بعرائس ويبوؤون من الجنان مكانا وتقر أعينهم بما أخفي لهم وسيسمعون من الجليل سلاما. أسأل الله أن يجعلنا وإياكم منهم ومعهم. إن استطعت في تالي الليل فهذا أفضل وقت عندما ينزل الله سبحانه وتعالى. ارفع همومك وشكواك وما تحتاج من أمور الدنيا والآخرة بين يدي الكريم الذي يستحي منك في تالي الليل. يقول النبي صلى الله عليه وسلم إن ربكم حيي كريم يستحي من عبده إذا رفع إليه يديه أن يردهما صفرا خائبتين ليس فيهما شيء. ما استطعت في تالي الليل يغلبك النوم فقبل ما تنام، ما استطعت فبعد ما تؤدي السنة الراتبة صلاة العشاء فقم بركعة أو بثلاث أو بخمس أو بأكثر واعلم بأن أجرك عند ربي في كتاب لا يؤذي ربي ولا ينسى. قال الله عن أهل قيام الليل تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. فذكرت هذه القصص في مسجد آخر عن قيام الليل، وذكرت لهم صاحب 30 سنة ذكرت لكم الآن. فجاءني رجل كبير لا زال موجود الآن عمره فوق ال 95 سنة
قال لا أنا أبشرك بأفضل من صاحب 30. قلت تفضل. قال والله من 50 سنة ما تركت قيام الليل إلا من عذر شديد أو مرض شديد. هنيئا والله بأهل قيام الليل، ولا زال كلهم خير، ولا زال هناك ناس أصحاب قيام الليل أتقياء أخفياء، ويدفع الله سبحانه وتعالى بهم الشرور عن البلاد والعباد. الوصية الثالثة ولعلي أختم بها حتى لا أطيل عليكم. أتى رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله أوصى، قال لا تغضب. ثم سكت النبي صلى الله عليه وسلم. الرجل يريد الزيادة، وصايا يمين عظيم، قال زدني، قال لا تغضب. ثم سكت النبي صلى الله عليه وسلم، قال زدني، قال لا تغضب. يا إخوة الغضب يفسد الأخلاق. الرجل أمامنا ما شاء الله الآن هيئة وشكل وهنداء وسمت، ولكن انظر له وقت الغضب يفسد الأخلاق مباشرة. الغضب لأن الشيطان يتملك الجسم، ويعني تنتفخ الأوداج والعروق في الركبة وفي غيرها من الدم، ويتحرك الشيطان مجرى الدم فيتملك على الغضبان لسانه ويده وغيرها من الأشياء. لو طبقنا هذه الوصية لا تغضب 6 أحرف فقط لسلمنا بإذن الله من الجلطات ومن السكري، مرض السكري، ومن الضغط، ومن المشاكل الزوجية والأسرية، من حالات الطلاق، من حالات القتل، ومن حالات الضربات والمشاجرات. لا تغضب لا تغضب لا تغضب. لو غضب الإنسان منا ماذا يصنع؟ يصنع كما أوصاه محمد صلى الله عليه وسلم عندما رأى أحد الصحابة وهو مغضب احمر وجهه انتفخت أوداجه من الغضب، تملك الشيطان. قال عليه الصلاة والسلام إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد. الغضب هذا كله يجد. قالوا ما هي يا رسول الله؟ قال أن يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن استطعت تغير من هيئتك، كنت واقف اجلس، كنت جالس قم، أو غير من مكان، انتقل من مكان يذهب عنك الغضب. إن استطعت تغتسل وقت الغضب يذهب عنك الغضب، تغتسل أو تتوضأ يذهب عنك الغضب بإذن الله، ولا يتملك الشيطان جسدك بإذن الله. وحافظ، امسك لسانك، امسك يدك وقت الغضب، وتعوذ بالله من الشيطان، لأن الغضب من الشيطان. هذه وصية محمد عليه الصلاة والسلام. لا تغضب لا تغضب لا تغضب. إن أذنتوني أعطيكم الوصية الأخيرة من محمد صلى الله عليه وسلم. يقول عليه الصلاة والسلام اقرأوا القرآن. يا إخوة ابتعدنا عن القرآن فجفت العيون، أصبحنا لا نسمع واحد يبكي في الصف متأثر بقراءة الإمام، أو إنسان يعني يبكي بخطبة كأنها أتى من كوكب آخر، يعني مستغربين سبحان الله باقي في أحد يبكي، الأمة فيها خير. ولكن كل ما اقتربنا من القرآن وصاحبنا القرآن ولازمنا القرآن دمعت العيون. وهنيئا والله لمن دمعت عينه من القرآن أو من خشية الله أو شوقا إلى الله أو خوفا من الله. عينان لا تمسهما النار، عين بكت من خشيته وعين باتت تحرس بسبيله. أسأل الله أن يجعل جنودنا المرابطين في هذا الشتاء على حدود بلادنا من الشهداء في سبيله، وأن يردهم إلينا سالمين غانمين منصورين، وأن يجيرهم من النار. قال وعين باتت تحرس بسبيله. القرآن يا إخوة له أثر عجيب في النفس، ولذلك كان مالك بن دينار يقول يا أهل القرآن ماذا غرس القرآن في قلوبكم؟ ماذا أثر القرآن في حياتك؟ ربما آية تغير حياتك كما غيرت حياة الفضيل بن عياض. وقرأوا سيرة الفضيل بن عياض، كان يسرق الحجيج فأثرت فيه آية واحدة غيرت حياته حتى أصبح العابد الزاهد الجهد الذي يتأثر الناس بكلامه ويأتي الناس إليه في كل مكان ليسمعوا منه موعظة. هذه الآية ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. وأثرت هذه الآية كذلك في مالك بن دينار الذي كان لا يشبع من شرب الخمر كما رواه عن نفسه وقرأه في كتاب التوابين، ومع ذلك أثرت فيه آية ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل الحق. قال بل آن والله بل آن وتاب إلى الله. إذا نرجع إلى القرآن. لا يمر يوم إلا ولك ولد يوم من القرآن، إما صفحة صفحتين نصف جزء أختم ب30 يوم أختم ب40 يوم. ولا تكن من الذين اشتكاهم رسول ربه وقال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. عمر كان
كان يجمع القراء ويقول أيها القراء ارفعوا رؤوسكم فقد بان لكم الطريق، طريق الجنة، منهج محمد صلى الله عليه وسلم في هذا الكتاب العظيم. قال الله سبحانه وتعالى: فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. خير من الدنيا كلها أن تقرأ آية ربما تأثر فيك، ربما تدرك على خير، ربما تدمع منها عينك، يخشع قلبك، تتلذذ بالقرآن. ردد القرآن، ردد بصوت شديد جميل. يقول عليه الصلاة والسلام: ليس منا من لم يتغنى بالقرآن، يعني يظهر صوته الجميل بالقرآن. أختم يا إخوة وأقول: نسأل الواحد الأحد الفرد الصمد الذي جمعني في بيته ونحن ضيوف وأجبنا نداءه وتدارسنا مصارع حبيبه صلى الله عليه وسلم، نسأله ونرجوه بأسمائه الحسنى بصفاته العلى، بأن نشهد أنه لا إله إلا هو الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نحمدك، اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت يا منان يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا من هو على كل شيء قدير. هؤلاء عبادك أجابوا نداءك، أتوا إلى بيتك خاضعين خاشعين ظاهرين ساجدين راكعين مذنبين ولكنهم يستغفرونك، مخطئين ولكنهم يحسنون الظن بك. اللهم لا تفرق جمعهم هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح متقبل منه. اللهم اجعل لنا ولهم وللمسلمين عموما من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم حقق لنا ولهم ما يتمنون من أمور الدنيا والآخرة، وأصلح لنا ولهم النية والذرية، وأصلح قلوب الأعمال، واجعلنا ممن يقال لهم قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات، واجمعنا بصاحب هذه الوصايا العظيمة محمد عليه الصلاة والسلام في الفردوس الأعلى من الجنة. اللهم يا كريم يا مجيب نحسن الظن بك، وقد أتينا إلى بيتك في هذا الشتاء وهذا البرد. اللهم أجب على بلادنا الأمن والأمان والاستقرار، وأوزعنا يا رب شكر هذه النعم التي نتقرب فيها صباح مساء، ووفق ولاتنا لما فيه خيرية الدنيا والآخرة وما فيه صلاح الإسلام والمسلمين. شكر الله لكم، غفر الله لنا ولكم، أسأل الله أن يجمعنا وإياكم دائما على خير. شكر الله لإمام هذا الجامع وصاحب الصوت الشجري الجميل، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يكتب له أجر هذه المحاضرة وهذا التنسيق ولكم جميعا، وأن يجمعنا وإياكم مع محمد صلى الله عليه وسلم. صلوا عليه وسلم.